وبعدين؟ Look me. حلو. راح اسولف لك موقف، يعني انه انا رايح للجامعة وكانت الدنيا مطر. لا لا تكمل، نبي نفهمها بالانجليزي. ما هو غير على مود تفتهم الفكرة ايش قاعد اسولف. يلا. Yes. Yes. I am I am I am stand up. I go to the جامعة. حلو. But بط. باط من بط. But this the وين pass. تقرا؟ يغششونك كومنتات. No. No. This is the bus is عطل، يعني عطل الباص. But I am complete this مشي، يعني كملت مشي، because this is straight 10 10. This الدنيا، this life is تمطر، يعني كانت الدنيا تمطر. حلو. This I am street. حلو. With this you تين is the ركب، يعني الطين وصل للركب. I am to just mean it. This is this طلعها. اندهشت يعني. ذكرني بمشروع تخرج انا اسويه في الجامعة والله. يعني كنت مدهوش. من كلمة عربي، من هنا كلمة انجليزي. والله شرحك بذمه وضمير يا حسام. The teacher is the school. ايه. This رزني، يعني رزني. ايه. And said me what is the teen is the clothes. I am told you this is the teen because the pass is عطل والشقلة خربت. يعني انا قلت له الباص عطل والشغله خربت، فرت نوب and you شغله غربه. طردني. والله ما ادري ايش يقول. طردني، يعني اخير شيء this is طردني. منو طردك؟ يعني الباص، المدرس، وين رحت انت؟ بنجر. الدنيا كانت مطر. طب وتريد بعدين. نحكي لك هسه الحكم كله هذا بالإنجليزي. الغي الحكم لان القصة كلها مش مفهومه. شباب، فهمتوا شيء؟ انت قلت تحكي لي بالانجليزي. عمار، سلطان، كومنتات. أنا عن نفسي- فهمتوا شيء؟ انا عن نفسي انا اللي فهمت. فهمت. ما فهمنا. في موضوع خاص ما فهمنا شيء، باص و teacher وما ادري وشو وبس. يا اخوي قلت ما لك فهمنا. القصه، رحت لك، رحنا للمدرسة والباص عطل وش اسمه. انا شبي بالقصة بالعربي، ليش ما فهمتني بالانجليزي؟ مو فهمتك بالانجليزي، قلت لك لا رحت. شباب، فهمتوا شيء؟ اسال كومنتات عندك. Street، يعني رحت مشي. حس حس، اسال كومنتات عندكم، قولوا فهمتوا؟ فهموا، فهمتوا؟ كلها بتفهم، كلها تقول فهمنا. نصاب يا اخي، نصاب. والله تعال شوف، كلها كاتبه فهمنا. دز واحد من عندك خليه يشوف، والله كلها تقول فهمنا. ايش رايك يا عمار؟ ايش رايك؟ خلاص سماح؟ ها شوف، تدري شو يكتبون يمي بالتعليقات؟ طبعاً، شلون إيه. بعد القصة؟ يكتبون يمي بالتعليقات هذا موضوع عائلي ما دخلنا به. في موضوع عائلي. Hello hello اشنتي، thank you thank you. نسمع Welcome. عمار. يلا شو اسمه؟ شباب امانه، اللي يحبني يضيف هاي اشنتي الاجنبية. كبسوا. ولا هي والعامري، والله كفو منكم، خوش ضايفين. تدري انت لو اصيدك حس حس. طب ليش ما نروح تدري جولة انا لو آخر فزت جولة الحين للأحكام؟ عليك راح احكم. لا لا، مو على الجولات، لا لا. أحكام؟ لو اصيدك باسئلة خاصة لا طلع شخصية جديدة فيك، انا اوعدك قدام طيب. المتابعين. قفلي، خل اكون جد، راح اكون شو اسمه تراتشيتي وياك. شنو؟ تراتشيتي. شنو يعني تراتشيتي؟ يعني تراتشيتي يعني انسان جدي جدي جدي. طيب، انا اوعدك ان شاء الله ب guest، تمام؟ خلي الباقي علي بس. اروح اجيب هسه اكون جدي وياك لو انت تكون جدي. عمار، شو يقول صديقك؟ تكفى. ترى بالعكس، قبل شوي القصة كان انجليزي كان يحكي، هو مو ايطالي. زين، لحظه، هذه عمار الجولة ولا انتهت. بالسالفه. بس ما- عمار تساله سؤال عن جغرافيا جاوبك اسلاميه. مو حتى ما عليك، هذا تمويه، ايش فيك انت؟ هذه ما فيها احكام، صح؟ الحمد لله ما فيها احكام. ليش؟ لا، لا، ليش ما بي احكام؟ ليش؟ لا، ما في حد أحكام، قال. قاعدين عمار، نسولف، عمار، في عمار. أحكام. قول الحقيقه عمار، قلتوا احكام؟ إيه، لا، ما حد ما تكلمنا بس أحكام، بيض والله الله إحنا وجهك. هذا. بس نطلع طيب، نسمع. من احكام مع اغنية لطيفه. يلا. يلا. يلا عمار. اقف اقف اقف. عمار، سمعتك تغني اغنية اليوم، ما ادري شلون هم هذا، ها اقول لك هاي مال شو اسمه، حبك يدق بالراس. لا، هاي ما موجوده. عندك اليوم انت تغنيها، انا سمعتك. وين غنيته؟ ما غنيته. انكبه انكبه. يمكن سامع غلط، طيب. اخاف. اخوي ما اسمع غلط، والله اليوم سمعتها. اسمعكم يا رباي. اللي تبيه. يلا، اي، بس يقف لي ناصر، راح اروح اجيب البس نفسك واجي اشوف اطلع حلو نفسك، هسه اجي. انت الله قابلك بكل شيء يا حسحس. يا أخي أنت- انت حلو بقلوبنا يا جامل اخي. ناد جامل، هسه اجيك. لو اصيدك بعدين انت بس. اقول لك صدق الا دحق السوق. ناصر، ايش رايك من البس رسمي؟ الحين كذا رسمي. هو هذا رسمي، قاطو شو اسمه، وهذا رباط. زين، ايش الاماكن اللي تروح لها عشق في اللبس هذا؟ يصير. يعني الاماكن المناسبه، يعني وزارات، مراجعه، سوق؟ لا، للسوق، للمول. تروح كذا؟ اي، بعد وين أروح؟ حفله. ايه، حلو والله، حلو حلو. ناصر. look عجيب صراحه، ارحب. كلها تقول لي اليوم وش تدري الناس ايش يقولوا لي من شافون هيك؟ كلها تقول لي ظلم، قالوا لي انت انسان مظلوم، يعني لازم تصير مودم مودم بالعراق ما له زيارة. والله انت مودم. نعم. انا عن نفسي اشوفك مودم. صحيح. والله كلها تقول لي، بس انا شنو المشكله؟ ما عندي وقت، ما عندي وقت امشي. تمشي وين؟ هذا العفو، مو مودم، هذا الموديل، موديل موديل. ايه، حلو. عمار، شو نسمع؟ يلا يا يلا، رباي. خل اروح اجيب الدشداشه واجيكم. يلا، خذ راحتك. انت مو خذ تدور راحتك. اسئله. إيه، صح. اشبع اسئله، اشبع اليوم، اشبع. ابشر، مودم، يلا. دعوة هالكاريزما الجميلة هذه. يقول من هو الشبه؟ شنو هي كاريزما؟ لا تخليني اندم اني قاعد امدحك، قاعد اقول كلام حلو يا حسحس. ابو الششتي، انا افتهمتك، شنو كاريزما؟ يا جماعة، هذه الجولة اللي تبي تلعبونها تنفيذ احكام، تمام؟ ليش تنفيذ احكام؟ ليش؟ من فاز؟ منو فاز؟ جاي شوف، ما دام انك كشخت وغتره وعقال وثوب واناره ما شاء الله جميله، راب ال comment. بس مفروض هسه همين احكام نلعب، ليش تنفيذ حكم؟ تفضل، راب ال comment. بلكي نفوز. ها عمار، اسف، sorry عمار والله. قلت خليه اعطينا هذا هم أحكام جولة. يعني. قصدك انتم جولتين؟ انتم يعني عمار؟ يعني تبي تلعبون جولات لين تفوزون، صح؟ كذا جو. لا، مو قوية. نريد نحكمك. خلاص، ثلاث جولات فزنا عليكم يا جماعه، استسلموا استسلموا خلاص. اخوي، بس خل نحكمك، يجوز الله يسهل لنا نحكمك. زين، يوم انك كشخت ما شاء الله ورتبت نفسك، راب ال comment. طماطة خيار باذنجان شنو؟ يلا، جاهزين يا شباب؟ يلا. يلا حسحس، يلا. بسم الله. ال double يا جماعه. يا جماعة، أنا قبل لا يبدأ الراب، أي حاجة تصير في ال live أنا مش مسؤول عنها، تمام؟ كلنا عمار مش مسؤولين، الانفجارات اللي راح تصير ما لنا دخل فيها. يا اخوي، بس توكل بالله، بس ايش فيك؟ ايش فيك؟ إن شاء الله. انا كيفك، انا عامل الكشف. لا لا، أخلي ذمتي يعني في الموضوع أنا. single من بغداد. كمل. وين شفتوني؟ اي. ها. هلا، come on come on، yes، عمار احلى من ما شاء الله، خيار طماطة، ايوه، امانة صعدون حسابي يا جيش حسحس الفزعة، نورت خالو، البقالة الخطبت، من هي البقالة؟ ولد ناصر خطب، طماطة، اضحك، single، من هي بقالة؟ بسام العراقي، ناصر احلى واحد. ما شاء الله، انتم نايمين، ما ادري إيش. عمار يجنن. شنو الفلوجه؟ نور شام، لا دعايه تحلقني. ولا وش هذا؟ والله هم قاري، هم يقولوا لي يا اخوي، والله ما ينقرن بالكومنتات. خرب الكومنتات عندكم. والله ما يقرا، ما ينقرن، مو مال راب. طيب قفلي، شنو رايك؟ خلاص. شنو رايك؟ سماح، قليلك سماح. راب بحلو، لا لا، اغنيه حلوه. يلا. يقفلي. لف عينك لطيفه. بس خليني اتذكرها. شو ال score هذا؟ يا جماعة. ايوه. كله من رابط هذا. نرحب. score يا جماعة. رحنا فيها، كله من رابط. الله يحبك كبير. شكراً. اكو اغنيه طبعا كانت عندي بس ناسيها، بس خل اتذكرها الاغنيه. يلا. والله طبي، خل اتذكر. ايه شباب، خلينا نغني اغنيه انا وياكم بالكومنتات، الحافظ الاغنيه يشارك، اللي ما حافظها لا يشارك. يلا اسال كل، اول شيء بالكومنتات الكل تكتب هيصه. هيصه. اي مو اريد اغنيه ناصر عمود ننفذ الحكم، عمود وين ننفذ. شباب، الكومنتات كلها هيصه. سماعه دوختني هسه، خا ماكو صدى. لا لا، كذا تمام. حبيب ابو تولين. يلا. الله يبيض وجهك. هيصه. شكرا. قولوا معايا هيصه، اعلى شويه، هيصه. يا جماعه. انا هذا هذا بقدراتي، انا ابغى ارفع من كيلو وماتي، يبقى انا كذاب؟ قولوا لا الا، يبقى انا نصاب؟ لا الا. عمار. هيصه. الموضوع عندك، والله الموضوع عندك، الموضوع قاعد يتطور، والله قاعد يتطور والله. ارجوك عمار، اذا ما تنقذنا انت صديقك هذا، من ينقذنا؟ تفضل. شنو قصدك؟ شنو اخوي. قصدك؟ صديقي حسام، عاش صوتك يا حسام، ابدعت. والله عمار، اني من رخصتك محضر حكم الناصر وعلى شرط. انتبه انتبه، خلي يخلص يا جماعة. الجولة، اخر الله ثواني. يخليك. اخر ثواني يا جماعة، اخر ثواني. ما عليك إن شاء حسام. الله. بس يخلص، بعدين نتفق اني وانت على احكام. يا اخوي، يمي يمي، اي لا. عرفنا حركة السر هذه، الراب. إيه، ارتفع ال score في الراب. يا عيال، اخر الثواني. اخر الثواني والله، انتبهوا، انا ما ناصر ما يطمني بصراحه. لا، انا ان شاء الله ماكو شيء، والله اذا صار شيء هسه هاي. الشعب كله منتظر اخر ثواني. والله متحمسين لها اكثر من جسمه لحد المغرب. ول. لا، ما في شيء، ما في شيء. تمام عمار، احكامك علي. لا، انا احكم. يا عمار. انت غبي. الحكم عندي. عمار، ما انا صديقك واحكم احكام فنيه. والله والله صديق وعزيز، بس انت ما طول حكمت عليه لازم هو يحكم. يا اخي، هذا قاسي بالاحكام، هذا ما يرحم. راح احكم حكم الا فني. يلا تفضل. يلا. انطيك احكام لو حكم واحد؟ لا، خيرني. لطيفه، شكرا عيوني. بيض الله وجهكم. كبير لكم جميعا. الحكم الاول. إيه. تكبيس نقص. الحكم الاول. ايه. جوله كامله ما تتكلم وما تخلي ايدك يم وجهك. حلو. الحكم الثاني تحجز طياره وتجي للعراق. حلو. حلو. الحكم الثالث تغني اغنيه لكاظم الساهر بصوتك. بصراحه احكام حلوه يعني. اي والله. لطيفه. يا جماعه، انا يعلق عندي. ما يعني كلش واضح. اقرب مخرج. طيب، اول شيء بالنسبه لحكم الطياره، والله العظيم عندنا ما نقدر، يعني كاس العالم لين يخلص ما اقدر اسافر. الحكم الثالث صوتي سيء جدا، يعني راح الاول. الحكم ما لي الا الحكم الاول، ذكرني فيه، وشو؟ تسكت وايدك ما تجيبها يم وجهك. على خشمي. لازم اكون في الصوره، يعني ما اروح شوي بعيد وارجع. الصورة، ما تتحرك ولا تحكي، بس هيك دحق. احس انه اصعب حكم. انا لله وانا اليه راجعون، يلا. واذا تحكي نعيد الجولة وتنفذ جديد. طيب. اسلم عمار، عطني احكامه. لا لا، عادي، والله عليكم يا كومنتات، عادي عادي عادي. شنو الموضوع؟ سلطان. عيوني. شوف. ها. في البال. يعني اسكت؟ ايه، ما تحكي. ايه. اوه. عمار، اعطى احكام السلطان، خلينا نحكي. سلطان، تقول لنا شعر اهداء جميع المتابعين الموجودين. والله هو ناصر يعني ما شاء الله ناصر صوته. انا اقول قصايد وشعر وناصر موجود. تحية منور. اي، قول قول، ناصر خطيه ما يقدر يسولف. ما أنت قول. نتعداه، ما نتعداه، ما نتعداه ناصر. قول قول، ما يقدر يقول. الحكم الثاني عمار. ايدك ايدك. الحكم الثاني، والله قصيدة حلوه، ايش من عندك؟ لا. طيب. طالع بعيوننا، ما نقدر ما نشوف عيونك، تقدر تطالع بعيوننا. يلا يمه، انا فديت الصفنه، فديت الضحكة انا يا ابوي، فديت الوجه اللي يبتسم. قصيده، okay. فديت الخجل اللي ما يتكلم، فديته. صدق راح يخرب حكم ناصر الحين. يلا. قرب يده. ايدك ايدك. يقول: سلامي سلام مودع ما يبي فرقاك، ولا له على شوفتك قدرة ولا سلطة. يشوفك بعد ما قفيت وانت تجر خطاك، كنه صويب مع طبينه هلا البلطة. تهشم خفوقه يوم لوحت له بيداك، يناديك ودموعه على الخد مختلطة. ملكته بحبك وامتلكته وقال افداك، وجنبت فكرة عن هل النظم والقلطة. مدخلك بالله يا حبيبي ومن رباك، لا تلحق علي الغلطة بالغلطة. وإن كان ودك تبتعد لجل ذاك وذاك، عسى الله يبيحك كان سببت لي جلطة. سلامتكم. احنا ببدالك لسانك يا سلطان. صحة ابدانكم. هاي من عندي الك، من عند سلطان الك. حبيبي. صح لسانك. صحة ابدانكم جميعا. شنو هذا؟ الجولة هذه حكم. اي طبعا. ايوه يا عيال، سوا يا عيال، سوا. Double double double. سوا يا عيال، يا عيال، سوا سوا يا عيال. ترى ناصر محكوم عليه ما يسولف مدة الجولة كاملة، فيا عيال نغطي نغطي يا عيال. وترى الجولة هذه من احكام، الجولة ذي من احكام. سلطان، صير معلق. بغطي على عصام الشوالي. لا، هالمرة يكفي يكفي احكام على ناصر. شباب، ناصر. كفو محمد. كانوا قاعد ما يقدر يعني، ما يقدر، عنده ظروف خاصه، ما يقدر. قلبي ما يطاوعني صديقي، بس دير بالك. يا عيال، سوا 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 يا عيال، نستطيع نستطيع. يتعذب يتعذب والله. تدري يا عمار، صوشنا ما حكمنا ويا الحكم انه ما يضحك. قام يضحك. لانه هو ما يقدر الا يضحك. اخر دقيقة و20 ثانية وانتم هنا. احنا ليش ساكتين؟ اخر دقيقه، هسه كانما ناصر تحس ان حسحس حكم علينا، كلنا ساكتين. والله كلنا ساكتين، شنو السالفة؟ والله. كانما يلعب ويا البرتقال هسه. حياك والله، وهذا البدل الوقت الضايع ما ادري شلون. والتوتر ألف. بالعكس. هذا استراحة. يلا، ان شاء الله بعد ناصر شوية تنتهي جزاءات ان شاء الله. يشتاقون أكثر. جزاءات يفوزون. احمد، شكرا يا احمد، عيوني منور. ابن العراق حمودي شكرا، مخفي شكرا. يا الربع، اخر 30 ثانيه. شكرا. No. Score يا جماعه، score. عاد يحكم يحكمني، يقولون سامح ناصر. ايام باقي ثواني بس. انتبهوا انتبهوا. دير بالك لا يجحفلنا. يلا خلينا نخليها، اذا فزنا بهاي الجوله ما نحكمه، ما يصير حكم فوق. لا لا. يريد حكم، يلا ما يصير، نحكمه نحكمه يلا. كفو كفو. انا ايش قلت؟ انا قلت مرحبا يا مرحبا. كفو. مرحبا يا مرحبا. كفو. هلا يا لاجلك تعنيت، الله يبيض وجهك. كفو. بروح فاصل، فاصل 30 ثانية، بروح اصرخ هناك وبجي. جحفلة جولتين والله انتم مشكلة. لا خلاص خلاص يكفي والله. لا يا جماعه، من اليوم نلعب. والله عذاب. سلطان انت عيوني. ما اشوفك تفتح بث. لا، الاوقات هذه اكون فاتح بث، بس يمكن ما نتصادف بالاوقات اللي والله بتكون ضيفوا حساسة. بعض، ليش ما والله سلطان. ضايفه ضايفه، توي ضفت. لا لا ضف. سلطان. من بداية الجولة ضف. هلا. اقول لك بذاك البرنامج مو؟ اي كنت في البرنامج القديم، يدري عمار. ادري بيه. لكن تونا هذا ثاني شهر لي في البرنامج هنا. يا هلا، نورت والله نورت. يا حبيبي يا حساس، يا حبيبي النور نورك. يا اخوي شو البس سماعه؟ من البسها يقول عمار انا طلقت اياها، والله ما البس. لا عادي حس، البس السماعه بس لا تخليها قريبه كذا، عرفت كيف؟ عادي خذ راحتك بس. والله حط السماعات والله احسن. اي انا اشوف انه افضل، لان صوتك الحين بعيد ترى، فخلي السماعه عاديه ناصر. ايش راح يحكي؟ بعدين شوف السناب، دزيت لك فيديو. ما اقدر الا لازم اخرج. بعدين شوفه. منورين جميعا يا الربع، عسى الله يحييكم ويا هلا ومرحبا. العراقي شكرا عيوني، عراقي احمد. والله راح انا سكر الباب. ها ناصر منور. والله رحنا بيها يا عمار. رحنا فيها. صارت مؤامرات بعدي، صار شيء يا كومنتات شيء. صدقني ابدا لا. لاجلك تعنيت، الله يبيض وجهك وكثر الله خيرك وما قصرتي. لكم جميعا لطيفه واحد. لطيفه عيوني والله، شكرا شكرا. تمام، ما صار شيء ابدا. زين. هي هذه اخر جوله صح؟ اي. زين. السلطان شنو احكامك على عمار؟ انا باخذها حصانه من عمار هالمره. تمام. Okay زين. خلاص، خلوا لي هالمتهم الحاله. أبداً. بعد إذنك. الله يسعدكم جميعا، تشرفت فيكم جميعا يا الربع. حبيبي سلطان. واسعدتوني. حبيبي. اشوفكم علخير بإذن حب الله. كبير يا سلطان. حبيبي يا سلطان. حبيبي حب كبير. يا ناصر. الله الله يسعدك يحفظك. يا عمار، وموفق يا حسحس. حبيبي. الله عليكم. يسلمك يا سلطان، والله يا هلا شرف يا هلا كبير. ومرحبا، يا هلا ومرحبا. حس حس. ابي يمكن تستغرب من حكمي. ما تسمعني؟ اسمعك، يلا شنو هو الحكم؟ سمعت انك عن قصة حياتك معاناة قلتها بيوم من الايام. خوش. ابي اسمعها انا. سولف لي عنها صديق اليوم في المجلس. شو اسولف لك هسه؟ قول لي شلون غيرتك الحياة؟ اكلمك جد والله يا حسين. والله دحق اني، قلت لك، كنت بحالة اكو ظروف خاصة ما اقدر احكي بيها، بس المهم انه انا عشت من الطفولة بفقر. تمام، فتعودت. على حياة الفقر، واللي هي احلى حياة صراحه. صح صعبه، بس بنفس الوقت يعني حيل حلوه. لان ليش حلوه؟ شوف، الفقير لما تجيب له شغله، يعني مثلا ابسط شغله، اذا تجيب له مثلا موزايه او تفاحايه راح يفرح بيها. بس بينما الغني اذا تجيب له اشكال ما راح يفرح، يريد النوب. فطبعا حياة الفقر هاي احلى شيء. طبعا بالمناسبه، ذاك اليوم انا كنت بربيل يم عمار، فيدري بي عمار، يعني حتى ملابس شيء ما احب البس، ما احب يعني ابين برافو مظهر عليك. وكذا. فبنيه راسلتني على السناب، كانت تقول لي، قالت لي: انت شنو سالفتك؟ ما عندك بس هذا ال tracksuit الاسود اللي هو بيجامه والفالينه. قالت: وين ما تروح لابسهن، ما ادري شنو. فانا ما رديت. فيعني بيها عبره انه انت اذا مريت بحياة فقر او مريت بظروف صعبة ورب العالمين فتحها بوجهك، فاكو ناس هواية يعني مر يعني هسه هم بعدهم بنفس الظروف، فلا تنساهم. يعني قصر ويا نفسك وساعدهم انه يطلعون نفسك، يعني هذا المهم. اي، فمو ضروري ان انت تكون غني وقدام الناس مظهر حلو. يعني المظهر طبعا هذا من صفات الاسلام، بس مو ضروري ان انت يعني مثلا اليوم انا كاشخ وسيارة فخمة ولابس يعني كله ماركة وما ادري شنو، ويجيني فقير يشوفني راح يضوج، راح يقول ليش انا مو نفسه. بس بينما اكون نفسه فهيك احلى. وان شاء الله ما اتغير اني، طبعا هذا وعد بين نفسي انه ما اتغير فرد، بظل على طبيعتي. والله ما شوف أموت. الناس والله النوع من حسام تفضل ما عمار. يتغير ابدا. يعني انا عاشرته كم ايام، يعني انسان على طبيعته، شلون تشوفوه بالبث نفس الشيء. اكو ناس بالبث تشوفهم شيء ولما تعاشره غير شخصيه، بس هو نفس ما هو. حتى المزح ماله يخبلنا بالبيت والله العظيم، وحكي وسوالفه، وما يهمه الاشياء. انا مو قدامه احكي والله امور الدنيا وما الدنيا، ما يهمه ابد. شوف ناصر، اكو شغلات يعني خاصة للانسان، يقول لك هي الحياة متاع وغرور. فانت اذا دخل يعني شوف، هي بيها يعني ونسه وبيها هماتين اللي انه الشخص ينقر، يصير يعني ينقر بنفسه. فاذا انه لازم اذا استقليتها بالصورة الصحيحة فانت ناجح بالدنيا وبالاخره. اما انت اذا جيت يعني وصارت اكو بيها طبعا انتقالات، طبعا اكو انسان فقير تجي فرصة اللي هي رب العالمين ينعم عليها، فيصعد فينسى فقره ويبدي بالظلم، يبدا يرتكب اخطاء، يمشي بغير طرق. فهذا الشيء الحمد لله والشكر. طبعا خل اشوفك شيء، انه تقول طبعا انا قلت لها الناس تعلق لي تقول لي: ليش ما تغير بيتك؟ ليش ما ادري شنو؟ ليش ما تسوون؟ كان تقول: وليدي، احنا عشنا هيك ونظل هيك، اذا غيرت الله. البيت ما راح تتغير، ما راح يتغير شيء. الله. فشوف الله. يعني هاي راح اشوفك ابسط شغله اللي هي امي ما تخليني اصلا اسويها. خل اشوفك، اشوفك بيتنا ايش قد بسيط. كبير في وجودكم. ما شاء الله. قفلي، خل بس هاي شلون اقلب التليفون؟ هاي مغيرين التحديث، هاي شلون اقلبه؟ جوا اعتقد يم هذا شو اسمه. ماكو. القلم. مغيرين تحديث. القلم يم المزيد. والله فلا ينقلب. هاي شلون القلم. أقلب القلم. التليفون؟ جوا. بالتحديث شلون؟ ما موجود قلم عندك جوا مثل يم ال share. لقيتها. ايه. شوف ناصر، شوف هاي اليد مال الباب، ما اذا انسد ما ينفتح. يا الله. اذا انسد ما ينفتح. اشوفك شغله النوم. شوف، طبعا هاي الثلاجة امي حاطه بيها قفل على مود ما نفتحها. قوية. مع العلم هي ما بيها بس بوتيته. والله شوف، والله طماطم شوف. الثلاجة الناس تفتحها تلقى فواكه، احنا نفتحها تلقى بوتيته، الجراره بوتيته، بس بوتيته. خل اشوفك النوب شغله، خل اشوفك بيتنا من برا. شوف هذا بيتنا من برا، طبعا شوف هذا ظل بس الكلمة ما شاء الله الحمد لله وشكر. بعد كم يوم يقع كل. ما اجمل روحك يا اخي. فيعني هذا طبعا شوف احنا هنا الباب هذا ما بيه، ما ينقفل، طبعا هذا ما ينقفل الباب. هذا شوف زين. شوف هسه هذا الباب ما ينقفل، فاحنا شنو هو مسوي له قفل اوتوماتيك. طبعا هذا يعني اليابان ما قدروا يوصلون هذا الفكرة هاي. شوف هسه هذا الباب ما ينقفل، بس تطبب ايدك من هنا كسرت الجامه فتقدر تفتح الباب. قوي. حس حس. فقلت لك يعني انه يعني حتى الموجودين بالبث احب اقول لكم شغله، انه اذا انت يعني حالتك المادية يعني ماشية وان انت تاكل وتشرب وتنام، فلا تدحق على واحد عنده فلوس واعلى منك وتقول شوف هذا متونس وانا ما متونس. انت الله مفضل عليك، منطيك نعمه، عندك نظر، صحتك زينة، تاكل تشرب تنام مرتاح، فهذا اهم شيء. هذا اهم شيء والله بالدنيا زين انه الانسان يكون على طبيعته. تفضل، اسف، قول اذا عندك شيء بعد. لا يا عمري ما عندي شيء. شوف حس حس، انا بقول لك شيء، ما اكثر ما يقتل الانسان في الدنيا المقارنات. ليش فلان عنده وانا ما عندي؟ صح. ليش هو عنده يملك السيارة الفلانية وانا ما املك؟ ليش يملك الوظيفة الفلانية وانا ما املك؟ هذا قتل للذات اللي في داخلك، انت قاعد تقتل نفسك من الداخل وانت ما تعرف. يا جماعة هذا رزق وهذا رزق وهذا رزق، الله عز وجل اللي يوزع الارزاق كلها عند الله عز وجل، وفي كل رزق في حكمة من الله عز وجل، ليش هذا جاه رزق فلاني وهذا ليه جاه رزق الفلاني. هذا واحد. اثنين، أنا سبحان الله دائما أتكلم عن المتابعين عن موضوع الفقر، أن الفقر شلون حاجة مزعجة. حس حس، ترى جد مزعجة يعني الفقر. أنا دائما إذا أتعوذ من الله يعني من الأمور هذه أقول يا رب إني أعوذ بك من الفقر، الفقر حاجة مؤلمة. ثلاثة، عندي طلب بسيط. أمر. بيتك الجميل هذا قدام المتابعين، أنا راح أزورك فيه إن شاء الله في شهر 3 لما تكون عندي الأمسية إن شاء الله. أنت بالفلوجة صح؟ إيه. زين، إذا تسمح لي إني أزورك في هالبيت هذا، بقعد في البيت هذا وأشرب شاي معك. يلا. والله إذا تسمح لي. هذا وعد علي أنا يا ناصر إني أجيك لين المكان هذا. يا عمري أنت والله البيت والفلوجة والعراق كله نشيلك على راسنا يا حبيبي. أنا اللي أتشرف. تنور بلدك الثاني حبيبي والله العظيم. شوف أكو طبعا هذا وعد مني بإذن الله إن شاء الله. بالنسبة لموضوع المقارنات، خل ورسالة لكل شخص يعني، شوف أنت من تريد تساعد، شوف راح أحكي لك قصة وبعدين أقول لك، بس راح أنطي الحكمة قبلها. تفضل. أنت إذا نويت تساعد بشر فلا تطلب مبرر. تمام؟ على سبيل المثال، ولو ما يصير أحكيها بس لازم أحكيها على مود لازم يفهمون الناس القصة، لأن أنا ما أحب أحكي بهذا الشيء. جتني بصمة على الواتساب إنه أكو مرة محتاجة، ما عندي لا رقمها ولا أعرفها وين ساكنة، عنوان انطوني اياه بس ما عندلها وين. كان اروح انا، كانت نيتي انه انا اساعد. فرحت دورت تعبت الا لقيتها، فلقيتها قمت بالواجب، قدمت اللي قدمته، ما سالتها انت شنو، ما سالتها ايش محتاجه ابد. يعني حتى اذا كانت هي كذابه يعني حشاها او ما محتاجه، فانا كانت نيتي انه اساعد. جميل. الباقي يم رب العالمين. صحيح. شوف مرة طبعا كانت والدتي مريضة. وعندها مرض يعني مزمن، فكانت محتاجة، كانت يعني ظروفنا، أنا كنت صغير، كان عمري تقريبا أنا بالسادس ابتدائي، يعني يطلع عمري 12 سنة هيك أو 10 سنوات بس أتذكر، لا يمكن 12 سنة. رحت على ناس عندهم فلوس، فطلبت منهم مبلغ 5000، يعني اللي تطلع هي قيمتها 3 دولار. ما حد انطاني، كل من فرحت على زلمه، قلت له انا والدتي مريضه. كان يقول لي تعال روح جيب لي تقارير طبيه، تعال خل اشوف امك واتاكد. فحتى ابو صيدلية اتذكر هذا اليوم، طبعا الله يوفقه الله يرزقه. رحت عليه قلت له ما محتاج منك شيء، محتاج الابر المسكنة بس، اريد اثنين، يعني ما عندي فلوس اشتريهن. كان يقول لي ما اقدر انطيك اياهن. الثاني اللي وياه كان يقول مبلى خلينا نستفاد منه، خليه يظل هنا وينظف الصيدليه، ومن نعزل ينظف المكان ونعطيه الابر. قلت له ما يخالف اظل. فظليت نظفت الصيدلية وغسلتها والقراض وما ادري شنو، ورجعت الساعة ب 12 بالليل على مود انطوني ابرتين اللي هن قيمتهن 6 دولار. فالمغزى من الكلام انه انت من تريد تساعد شخص لا تسال على حالته، اذا هو قال لك انا محتاج سلام فهو عليك. صح محتاج. ما شاء الله. يا سلام عليك. ما مو يا سلام. ضروري ان انت وهذا تساله وتعال جيب لي تقرير طبي وتعال انت وين وتعال خل اشوف بيتكم، خل اشوف حالتك. انت مساعد. اما تعطي لوجه الله ولا لا تحقق معه. بالضبط. انت مسويها لوجه الله. اكو طبعا اكو برامج واكو هواية ناس يجون قدام الكاميرا، واليوم جينا على العائلة الفلانية وراح نساعدهم ونقدم لهم مساعدات. يا اخي اكو مليون الف شخص محتاج، ليش بس هاي بالذات؟ ليش انت تطلعون؟ جاي تساعده، ساعده، لا تطلع، لا تذله، لا تذله. اتفق معك 100%، اتفق. يعني هو صح محتاج، بس مو بس عنده كرامه، يعني لا تذله بالتعطيه اياه. اي والله. ف طبعا المتابعين، ناصر العندي بالمناسبه، المتابعين عندي طبعا جدا يحبونك ويحترمونك انت وعمار. يا حبيبي. لان يا انتم حبيبي. ناس محترمين. الله يجزاك خير. نحبك حسام. ناس إحنا دايماً- محترمين، ترسمون البسمة بطريقة مثقفة وطريقه محترمه، اني اعجز عنها صراحه. يا الله يطول حبيبي عمرك. والله حسام، والله أنت- شوف حسام، انت يحفظك ما شاء الله وربي عليك، إن يمكن شاء الله. من اكثر الشخصيات اللي في عالم ال social media اللي جد يعني ترسم البسمة على الناس. اي والله. وانا مؤمن ان هذا الشخص اللي دائما يسعد الناس يحمل شخص عظيم بداخلها يعني. وانا ادري اني لو جلست معاك راح اعرف اشياء اكثر واكثر يعني. فانت انسان جميل وانت انسان الناس كلها تحبك والله. ربي يحفظك والله، اطيب قلب واحلى انسان. يا حبيبي. مثقف، يحفظك أخلاقك حبيبي حلوة، حسام. جمهورك حلو، اخلاقهم حلوه، ربي يحفظك انت. الله يطول في يا عمرك. ربي البسمة دايمه عليكم. والله بوجودك تكون البسمة موجودة يا يا حسحس. قلبي يا قلبي والله. اي والله. اقسم بالله. إيه، شنو هذا الضحكة الحلوة هذه؟ ترى نغار انا وعمار والله. والله يخبل. والله العظيم صحيح. سمعني قصيدة على هالكشخه الحلوة هذه الكشخه اللي انت كاشخه، الكشخه يعني شو تسمونها بالعراق طيب انتم؟ شكرا. شو تسمونها عمار؟ قصيده. لحظه، شو تسمون الكشخه انتم هذه؟ الكشخه كشخه. طيب خل اسوي لك شعر بطريقة ما حد يسويها. يلا. يلا. وشو؟ اسوي لك شعر ما حد طريقه يسويها. خنفشاريه، لحظه. هو عمار وش قال؟ بيقول قصيدة ولا ايش بيسوي؟ قال اقول القصيدة بطريقة مختلفه. يلا يلا. يلا. لا يفجر الدنيا يا ساتر يا حسحس. قصيده، كل شاعر هو طريقه صح، كل واحد عنده كاريزما، نعم. بالضبط. ايه. اي. اقول لك شنو هاي كاريزما بس قبل. والله دا لان بنواتي يدز عارف اسمه هذا الاصفر، يقول لي انت عندك كاريزما حلوه، شنو هي الكاريزما؟ كاريزما حلوة يعني، ساعدني عمار، يمكن كاريزما الحلوة يمكن شنو هي عمار؟ كاريزما يعني شخصية او يعني look يعني مظهر. look. يلا عاد يا قبل. style. يلا. جاذبيه. كل اللي سويته ما له علاقة في القصيدة للحين. لا بدي ارتبها بس. ايه. انزل انزل. ايه. يا ساتر يا ساتر. يقول لك سلمت بثقل على العرب من مريت. الف بيقل صاحوا لي الاخو سامع بشي زعلان، قول احنا بخدمتك حاضرين الكل. قلت لهم بعد لما اخو وقت النفاهه بشدة يجفي يا شلت حملي بلا ما صيحونا وياي، وخفت على رقبتي هاي. الله. الله الله. وتقولون واضح من مشيته مو تقول يا انا صدر العباه وديره ويدي مضم، ولما انا اضمهم دوم. يا انت من مشيته ما يعرف يمشي مدري شلون. هي تسقف جفوفي حتى كبر الظل. الله. يبكون الصخر بس هم ما يبكون. الله. بدري من هم بالقصيدة هم يعني. من هم؟ يقول ادري هم. صح لسانك والله يا حسام. صح لسانك يا حسحس. والله عندك كاريزما تلقاه حسحس. ها؟ اي وضح لك هي مع تعابير. بعدين تعال اشوفك بالسناب امس مصور ما ادري ولا امس برنامج، متقدم برنامج او شيء، مستضيفينك شيء. يعني دائما والله عندي لقاءات، بس المشكلة هسه ما اقدر اطلع لقاءات لان عندي يعني من التصوير. صح؟ ايش سويت بالتصوير؟ ايش قد باقي تصور؟ والله ان شاء الله بشهر الواحد. الله يوفقك ان شاء الله. ان شاء الله. الله يوفقك. توفيق حبيبي. ان شاء الله راح تشوفني بشيء حلو ناصر. كلك حلا، انا قايل لك انت كلك حلا. يا رب ايش الكشخه هذا؟ ايش الكشخه؟ ان شاء الله. تضامنا مع حسحس اكشخ مثلك. لحظة شوي. شلون؟ ما شاء الله. سويت انت شلون سويتها هذه؟ لحظة. اقول لك سويها بطريقة حلوة. لحظة سوى كذا هو. صح ولا لا يا جماعة؟ ايوه. ها حسحس تمام؟ ايه وهاي تجيبها وتنزلها. ايوه كذا يعني. حلو. يا سلام. عطني بيتين واعطيك بيتين، روح. يلا. منين لو انا اقول لك بيت سيراميك ما بي، منين اعطيك بيت؟ يا ولد شعر شعر يا ولد. شعر شعر. يلا بيت ببيت يلا. بضبط الثوب مالي طويل. بس كان اشتريته وبقصره وبلبس ان شاء الله. تذكر من جيت يمنه وعمار يخوط باستكانه او ما يدري شكر ما هو باستكانه، او انت بسلامك باستكانه او انت ما سلمت علي. الله. زين ارد عليك انا بشون؟ مدح غزل ايش تبي؟ غزل حزين، غزل حزين. الفاتنه بالجمال الفاتنه بالجمال المدهشه بالكلام تحسسك مستحيل ان الغلا ينمحي من كثر ما هي انيقه في عيون الانام، فستانها من فخامة جسمها يستحي. الله الله الله. روق شوف استانس روق. حسام فهمت الشعر؟ لا والله بس مبين حلو. شلون عرفت انه حلو يعني؟ شلون عرفت انه صرنا هادين شوي شوي؟ مبين هو من التعابير مال وجهه. يلا اخر بيتين عندك. يلا يلا. اذا ترفع الموضوع تصعد الموضوع اصعد، ترى تهدي اهدي. ايه ايه. اثاري. ايه اثاري الوقت قدار وقدرني. حلو. وتسأل عن دموعي واثاري افوت من بيتكم وانت تمشي ورايا تدور اثاري. تذكر عمار ذاك اليوم اللي لعبنا انا وياك؟ اثاري خسرتك بيتين. اقول لك تعادل انا وانت. دمرني، ما ادري ايش ارد عليها، ما ادري ايش اقول له. وش اقول؟ يلا شوف. يقول لا يشغلك بردشته. يا اخي انا يخرعني لما يندمج معاي والله. حس لا تندمج معاي، ها، خليك عادي. شعير. ايوه، يقول لا يشغلك برد الشتاء وانت تدري ان الحنين بداخلي ما توفى، واذا ذبحك البرد يفداك صدري يحطب من ضلوع الخفوق تدفى. ما عجبت، ما عجبت. صح لسانك. وحسام ينتظر بعد، اكو بعد ولا بس خلص فجأة؟ صح لسانك والله يا ناصر. حسام نحبك، عمار نحبك. حبيبي حبيبي والله ناصر. كونوا بخير، عيشوا حياة سعيدة. الله. ابتسموا، جمهوركم يحبكم اثنيناتكم. من أجل متابعينكم. بلا هموم يا ناصر. لا لك دوم. للحين بخاطره شيء هو ايه. بلا هموم. إيه. لا تخلي نفسك دوم. بلا هموم، وماكو انسان بالعالم بلا هموم. كنا مهمومين بالدنيا والهموم يا ناصر. امانة الله قول لي شلون شفتني بالهدوم من لابس ابيض شلون طالع. عسل يا عسل. تفضلون والله. ربي يحفظك، ربي يحفظك إن يا شاء الله. حبيبي يا حس، كونوا بخير وناسك يحبونك، وعمار ناسكم يحبونكم. ناصر امانة الله شلون من اتمرجل اتمرجل. شلون؟ شلون من اتمرجل بالشعر بسرعة، يعني قبل انا اترجل ما ادري شلون اتمرجل. برجع. ارتجل ارتجل. ارتجال ارتجال. انت لو تدخل عالم الشعر ان شاء الله كلنا نتطشر والله يا حس. قباله قباله قباله. والله نعم. عنده احساس جميل ها ناصر. ايه، وحتى في الغناء. قلت لك إيه. شوف ركز، انا ما قلت صوت، عنده احساس، الحق يقال يا جماعه، عنده احساس. احساس يدمر. صوت لا تقرب. ادري بنفسي. زين عمار، اذا نختم باغنية يعني اقدر اطلبها منك؟ يلا. راح اسجل روحي باسمك. يلا.